بالوزن ثقيلة، بالطول شبر ونص. واليوم راح اجرب اكبر ساندويش من KFC واللي هي Big Kentucky. ما شاء الله، تجي بهاي الطريقة ومقطع اثنين لان حجمها كلش كبير. وهسه نذوق، بسم الله. رهيبة. KFC مسوين عرض رهيب واسمه الثلاثاء الذهبي، متوفر كل يوم ثلاثاء وسعره بس 10,000 دينار، ويتكون من ست قطع كنتاكي واربع صمونات. الساندويش هذا يعادل ساندويشات اثنين عادية، يعني هذا الساندويش للاشخاص الاكيلة. كل هاي الفرة واني بعدني باول نص من ال Big Kentucky. ما شاء الله، ساندويش رهيب. حتى يكفي شخصين، كل واحد نص. اهم شيء مشروب diet ورا هيك وجبة خفيفة. هلو شباب.